سلام بنات، لاباس عليكم؟ بخير. اليوم بغيت نشارك معكم غديوتي. ها انتم انا وبنت خالي تشهينا اليوم الحوت كواري ولكن بلا خضرة. ها انتم درنا فيها خيتي فليفله حلوة، حامض، هذا حامض خضر ماشي مصير، وزويتنات، فليفله حارة ضروري المساند الرسمي. وهنا درنا la sauce كتشحر، درت معاها العطريه، درت معاها زويته بلديه وشوية زويته رومية. المهم شي نهار نشاركها معكم هذه الطريقة ديالي انا باش كيعجبوني حوت كواري. وهنايا درنا هذا الكفتة ديال الحوت السردين، نقاتها بنت خالي ودارت لها العطريه ديالها، وعاد غنطحنوها دابا. ودرنا معاها شوية ديال الروز عادي، الروز ابيض صافي، وهداك الشوك وداكشي غنحيدوه. هو واحد الفكرة البنات، بحال اللي عنده الدراري الصغار وكيخاف على هذاك الشوك اللي كيبقى ملي كتنقيو، ضروري كيبقاو شي شوك هكا، شي ضروري كيبقاو. كتاخدي شوية ديال الخل يكون زايد، يعني واحد جوج معالق ديال الخل، راه معاك نسينا الخل والحامض، وكديريه مع هاد العطريه وكتخليهم مرقده يا اما ليلة كاملة اولا شي ساعة تقريبا، باش داك سميتو يعني كيتهرى داك العظام وفي الطياب كيكمل وما كيوحل الوليدات لا والو. ولكن الغليظ راه ضروري خصكم تحيدوه، ديري داكشي اللي بقى. ايوا صافي، دابا غنزيدو ورقة موسى. صافي دابا غنزيدو ورقة موسى والقزبر والمعدنوس. وملي غتشحر الطنجره مزيان البنات، كنديروا الماء ديالنا الروا، قياسنا ديال الروا صافي، ونستفو داك الحوت. انا كنبدا نستف، ديري كنبدا لا لوحي لوحي لوحي، كنبدا عرفتي شنو خالقين السعادة هنايا. شوف كنبدا نستف دابا الحوت ديالي ملي تشحرات الطنجره، غنبدا نستف الحوت ديالي بشوية بشوية، وعاد نروي القياس حيت كاين الروز ضروري كيحتاج الماء. وهنا سكاي معاونا نسيناه في الوصفة. سيكو ماما شو ميت بالنعاس. سيكو مه مه فيه الجوع. صافي هنايا هانتوما قطعت الفلفله، ما بغيناش حنا بطاطا وخيزو، هذا تشهيناهم هكا خفاف. نحرك الطنجره نسيتها صافي، وغندير لها واحد كويس تاع الماء ونبداو نحطو كواري. هادشي واحد النسيمه طالعه، يا سلام. بلاتي دير كويس شوية تاع الماء. درتي انتي العطريه. شوفوا انا بعدا راني حلفت، راني ناعسه مريضه. كتقول لي بنت خالي مسكينه طيبي انت، قلت لها والله ما نطيب. فعلا انا دابا راه معاوناها، راه هي اللي دارت العطريه الصراحة. صافي هنايا اختي شوفوا، سمحوا لي على التصويره، تليفوني خاسر ومديباني غير بهذا باش نشارك معكم وما نغبرش عليكم. وندير دابا فليفله ياكو صافي، وغنستفو الحوت ديالنا بشوية بشوية يا اختي هكذا. عرفتو كيجي بهاد الطريقة البنات كتجي غزاله والله، ملي كتشحروا هكايا الطنجره كتجي بنينه. غندير كويس تاع الماء صافي، وديك الساعة ملي نحط الحوت ديالي غنعرف عباري ديال الروا شحال خصني. وهادو الكواري ديالنا صافي دابا غنستفوهم في الطنجره. هانتوما يا اختي السرديل ديما واخا تعياي تحيدي ليه الشوك والو. غنستفو هكا يا اختي الحوت بشوية بشوية. سيري هاد الطريقة البنات كتجي اش غنقول لكم زوينة ما شاء الله، ولاصوص ديالها تتجي مدغمره، كتجي غزاله. كديروا خضيره هكا غير خفيفة، يعني ما كتبغيش ما كتحتاجش هي الخضرة بزاف ولا هذا، كتجي زوينة. هانتوما ما شاء الله. وبالنسبة للعطريه اللي درنا شوية د البزار وشوية د الخرقوم والتحميره، شوية السودانية والابزار والكمون صافي. ودرنا هذا، درنا مطشه الحك ياك، درنا معلقه ديال المطيشه ديال الحك، ورقة موسى والربيع والمعدنوس. ودرنا اختي شنو اخر، درنا معلقه كبيرة ديال زيت العود، ودرنا تقريبا واحد ربع كاس ديال الزيت ديال هذا، زيت ديال الطياب، زيت رومية. زيدي باقي عندك، سيري صافي. ودرنا زويتينات، جوج مزيودات. هاكا غتغسلي ليا معاك صافي اختي. وغنزيدوها تقريبا خاصنا نزيدو حتى واحد جوج كيسان ديال الروا هنايا باش يطيب الروز. شوف هكاك ضروري الحر. انا كنمشي شي بلاصة الناس كتاكل وانا كنتسنى الحر يجي. نديرو الزيتون. الزيتون الصراحة كان عندنا نجيبو الحمر ولا البلدي. الحامض اللي عصرتيه فين هو؟ وقيلا كاع ما عصرتيه. قرينا نديرو نزيدوه صافي. وهاد الحوامض هذا نحطوه اختي باش يلذذ لينا صافي. وغادابا غادي نرويو ان شاء الله ونخليوها طيب على خاطرها بشوية، على نتوما العافية ديرينا مهيله صافي، ونخليوها طيب الطنجره ديالنا. انا ما غنجدد لا عطريه لا حتى شي حاجة. هانتوما شوفوا la sauce كي دايرة ما شاء الله. شوف هانتوما الصوص خاتر، ها شوف تبارك الله. ايوا غنخليوها بحال ما هكايا طيب على خاطرها. ايوا بصحتكم وراحتكم، وسمحوا لي الا كنغبر عليكم، ولكن كنبغي اي حاجة نشاركها معاكم الصراحة. صافي سدينا عليها، ها هي نخليوها طيب على خاطرها، وغنمشيو نوجدوا سكايو بيمي. ومن هاني الناس اللي عندهم القطوط نفيدوهم شوية، نديو شوية الاجر. كاي شو ناعس كيكو وسيكو، ها فيك النعاس وفيك الزوع وخاصك تاكل. هانتوما هنا خدينا السردي، على سبق وشاركت معاكم كبايله ولا السرده. شو كيشم خدينا هنا السرديل كنجيبو، هذا جديد ماشي زعما مديور فريغو ولا شي حاجة جديد، ودرت ليه غير الماء بلا ملحة بلا زيت بلا حتى شي حاجة. صوتيتو ليهم شوية، كنحيدو ليهم الراس وكنحيدو ليهم غير دوك الحراشيف، دوك القشرة ديالو صافي، وكنعطيوهم. انا دابا سكاي مع ولا متبع نظام غذائي، يعني ناقصه ليه الماكلة، كياكل تقريبا وحده وتا الليل عاد نعطيه. اما ميمي حيت كترضع كنحاول ديما مسكينه نعطيها هي جوج، وهو كنبقى المهم كنحاول نبعدو على الماكلة حيت خاصو ينقص. ايوا وهذا نهارنا اليوم، شاركنا معكم غديوتنا حنا وليداتنا وهذا الشيء اللي كاين. وما تنساونيش البنات من ال partage، الله يسهل عليكم، ومحتاجة بزاف الدعم ديالكم بزاف بزاف بزاف. ياك سكاي سكاي راه مقابل غير غدا، اش كيدير على الحسن؟ نحطو لك، يلا اجي نوض، يلا طبي اجي ميمي نانا شوفي نحطو، ياك نحطو صافي. نعم يلا طبي يلا تهلاو لينا فراسكم ونهاركم مبروك.